Bonjour chers élèves, voici votre livre d'apprentissage de la troisième année de l'enseignement primaire, mes apprentissages en français. إذن هذا هو كتابكم يعني لكتاب التلميذ عنوانه mes apprentissages en français يعني تعلماتي باللغة الفرنسية أو مكتسباتي بالفرنسية. إذن هذا هو برنامج السنة الثالثة من التعليم الابتدائي. إذن نبقى مع تقديم عام لهذا الكتاب، كتاب التلميذ livre de l'apprenante et de l'apprenant، يعني كتاب المتعلم والمتعلمة. إذن troisième année السنة الثالثة ابتدائي mes apprentissages en français. إذن avant-propos، chère apprenante, cher apprenant، عزيزتي المتعلمة، عزيزي المتعلم. Le livre que tu as entre les mains، يعني الكتاب الذي بين يديك، tu as بين entre بين les mains يديك te permettra، يمكنك، سيمكنك te permettra، سيمكنك de travailler يعني يعني من إنجاز أو من عمل les compréhensions orales، من عمل يعني الأنشطة الشفوية compréhension orale، الفهم الشفوي. la lecture القراءة، l'écriture الكتابة، la production écrite الإنتاج الكتابي يعني أو الإنشاء باللغة العربية. la poésie يعني الشعر et l'éducation à la citoyenneté، هي التربية على المواطنة، Tu vas aussi découvrir le plaisir de lire grâce à deux histoires qui t'accompagneront tout au long de l'année. يعني سيمكنك هذا الكتاب من اكتشاف découvrir le plaisir من اكتشاف متعة القراءة، le plaisir de lire يعني متعة القراءة grâce بفضل à deux historiات، يعني بفضل قصتين أو حكايتين qui t'accompagnera اللي غادي حكايتين اللتان سوف يرافقانكما toute le long de l'année، يعني في كل يعني طول السنة الدراسية، يعني حكاية في الدورة الأولى وحكاية في السنة الثانية. ce livre يعني هذا الكتاب ce livre associé يعني هذا الكتاب يجمع savoir et plaisir، يجمع معرفة ومتعة، متعة التعلم، plaisir d'apprendre، متعة التعلم، apprendre يعني التعلم. tu passeras facilement de la lecture du son à celle de la syllabe، يعني tu passeras يعني سوف تمر facilement، سوف تمر بسهولة من القراءة للأصوات إلى قراءة المقاطع الصوتية le syllabe. puis à la lecture du mot يعني et de la phrase، ثم من قراءة الكلمات إلى قراءة الجمل. à partir de la quatrième unité ابتداء من الوحدة الرابعة la lecture القراءة prendra alors tout son sens، يعني القراءة سوف يعني تكون سوف تأخذ كل أشكالها، يعني كل أشكالها وكل معانيها. celui de lire يعني de lire et de comprendre، يعني كل معانيها يعني القراءة والفهم، tu seras capable ستكون قادرا قادرا tu seras ستكون capable قادرا de lire قراءة de petits textes، يعني قراءة نصوص صغيرة qui reflètent et complètent les illustrations، يعني qui reflètent et complètent بمعنى أنهم يكملون. إذن tu seras capable de lire de petits textes، يعني ستكون قادرا على قراءة نصوص صغيرة
يكملون الصور les illustrations الصور أو المشاهد qui les accompagnent يعني التي ترافق النص tu deviendras ستكون peu à peu يعني ستكون يعني بشوية بشوية un lecteur autonome يعني قارئ يعني قارئ حر autonome بمعنى حر أو قارئ بمعنى أنه autonome يعني لست بحاجة لأن يشرح لك أحد ستقرأ اللغة الفرنسية وتفهمها من ذاتك. Donc ce livre est ton meilleur ami يعني هذا الكتاب هو صديقك يعني هو صديقك المفضل وصديقك الأفضل يعني هو أفضل صديق بالنسبة لك هذا الكتاب. prends ton soin يعني حافظ عليه حافظ عليه. Tes parents aussi peuvent t'accompagner dans ton apprentissage. Tes parents يعني والديك aussi أيضا peuvent t'accompagner يعني أيضا بإمكانهم مرافقتك dans ton apprentissage مرافقتك في تعلمك. N'hésitez pas à leur montrer يعني لا تتردد à leur montrer لا تتردد في إظهار ton livre يعني لا تتردد في إظهار كتابك لهم et à leur demander de l'aide وطلب المساعدة منهم. bonne année scolaire يعني سنة دراسية سعيدة. إذا طبعا كما هو وارد في الكتاب يعني الكتاب يعني طبعا التلميذ يقرأه بمساعدة إما والديه أو بمساعدة أستاذه في الساعات الإضافية أو طبعا بمساعدة أستاذه في القسم. إذا هذا الكتاب سوف يمكنكم يعني من مجموعة من يعني التمرس على مجموعة من الأمور المرتبطة بالقراءة والكتابة وفهم النصوص. إذا سأحاول أن يعني أن تكومبانيون أن أرافقكم يعني في إطار قراءة نصوص صغيرة وشرحها نصوص هذا المقرر mes apprentissages en français de troisième année de l'enseignement primaire. إذا هذا كان هذا تعريفا عاما لافون بروبو. إذا أشكركم على حسن تتبعكم. نلتقي في الحصة المقبلة مع يعني الوحدة الثالثة l'unité 3 الأسبوع الأول la première semaine. لا أتوفر على الوحدة الأولى والوحدة الثانية. الوحدة الثالثة إذا كما تعلمون في كل دورة دراسية هناك 3 وحدات يعني الدورة الأولى هناك 3 وحدات الدورة الثانية أيضا هناك 3 وحدات بمجموع 6 وحدات. إذا سوف نكون مع الوحدة الثالثة سوف نطلع على الوحدة الثالثة يعني وسوف أقرأ عليكم النصوص والعبارات. مثلا هناك نموذج إذا هذه جودي اون بويزي يعني هذا نص شعري. إذا هذا نص شعري فرنسي يعني سوف أقرأ عليكم مختلف النصوص المتواجدة في هذا المقرر مع شرحها وترجمتها يعني ولو أنه في مستواكم لا ينبغي أن نستخدم اللغة العربية لكن من أجل أن تتمكنوا من تتبع ما يقال. إنه إذا لم تفهموا ما يقال إذا لن يحصل لكم التتبع وبالتالي سوف تضيع عليكم يعني هذه التعلمات سوف تضيع هباء إذا لم يحصل لكم تتبع والانتباه لما يقال. إذا كانت هذه هي الوحدة الثالثة. إذا أكتفي بهذا القدر لكي لا أطيل عليكم ونلتقي في الحصة القادمة في إطار هذا المقرر يعني ميزان برونتيساج اون فرونسي. شكرا لحسن تتبعكم وإلى لقاء آخر.